يا بسم الله يا ربي، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم. السلام عليكم، مساء النور، جمعة مباركة للجميع. الله يبارك الله يبارك. انا والله قلت لك نلقاكم راقدين، حطيت روحي غير انا بك نسهر. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. خاوتنا les commentaires و partage، بارك الله فيكم. les commentaires ال partage خاوتنا. كي العادة والعوايد غير جديد خاوتنا عن تحطيم الاسعار. كثروا لنا ال partage les commentaires خاوتنا. المحل غدا ان شاء الله راهو خدام. يوم الاحد رانا خدامه ثاني. نهار الاثنين ان شاء الله راهو مغلق المحل خاوتي. من يوم الاثنين كما نقولها من اول رمضان خاوتنا ان شاء الله اللي هو حي. المحل راهو مغلق حتى 11 رمضان، يعني 10 ايام الاولى تاع رمضان رانا غالقين خاوتنا هكذا باه خاطرش لاه قبيل راني درت منشور والناس بزاف ما فهمتش، يقول لك غدوه خدامه، خدام هي. هاني قاعد نقول من اول رمضان، لا عاد غدوه رمضان راني مسكر، لا عاد غدوه رمضان كما نقولها اول رمضان راني قافل. كثروا لنا ال partage les commentaires خاوتنا، بارك الله فيكم. نعطيكم الاسعار تاع الذهباني خاوتنا هذو. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. كثروا لنا ال partage les commentaires فيها. الله يبارك خاوتنا motif، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله كيما راكم تشوفوا فيه motif، الله يبارك روعه. الكمية خاوتي راهي كمية محدودة، الكمية راهي ما كانش خاوتنا، كاينه كريطينه كريطينه من كل موديل راح نعطيو خاوتي. هذه porte-gâteau في ال ovale خاوتنا، بسم الله ما شاء الله. وهذه porte-gâteau trois étages خاوتي، هاي الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. شوفوا الله يبارك، زينة ولا مش زينة، زينة ولا ماشي زينة، شوفوا معايا مليح. هذا بلاطو خاوتي في ال ovale في الحجم كما نقولها الصغير، كيما اللي موفينا خدموه من قبل. نهضر لكم على ال motif، راهي motif اخرى خاوتنا. شوفوا ال motif تاعو كي داير، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. هذا في الحجم الكبير، هذا في الحجم الشكل الدائري، الحجم الصغير، والشكل الدائري في الحجم الكبير خاوتنا. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. توصيل راه ما عندناش خاوتنا، توصيل راه ما عندناش. قلت لك الله يبارك يهبلوا، بسم الله ما شاء الله، يهبلوا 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 يهبلوا. الله يبارك، انا عجبتني surtout هذه، عجبتني بزاف، بهيونه الله يبارك، تهبل تهبل. الله يبارك خاوتي. الاسعار لا اله الا الله محمد رسول الله. porte-gâteau خاوتنا deux étages 250,000، 250. خاوتنا بلا ما ننساو خاوتي الثاني راه متوفرة بقوة. ال porte-serviettes تاع الريشة هذه تاع 22,000، 22,000، هذه 22,000 راهي كاينه. كاينه كريتيرا ثاني كاينه واحد 86 حبه فقط هكذا. المهم لا اله الا الله محمد رسول الله. نبداو لكم لهنا. porte-serviettes 22,000. ال porte-gâteau قلنا لكم خاوتنا deux étages في ال ovale 250,000. في ال trois étages في الدائري خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها الله يبارك، بهيونه بزاف زينة. كثرونا ال partage خاوتنا. مازال كاين live واحد اخر دوك شوية بعد ربع ساعة خاوتنا، وقاعدين يفرغونا في service تاع طابله خاوتنا. بسم الله ما شاء الله روعه. السومه تاعو ثاني لوز خاوتي، كان يدير كيما نقولوها كان يدير 1550,000. راح نديروا له دي service تاع طابله خاوتنا. في السيراميك خاوتي، service تاع طابله في السيراميك كان يدير 1550. راه دوك شوية مقادين يطرحوا فيه في الحانوت اليمني خاوتي، دوك شوية نديروا لكم السومه تاعو. اي كاينه من دون la quantité خاوتنا، وشني الكمية راهي كمية محدودة، يعني غدا ان شاء الله اللي دا اللي ما داش طفرت فيه. خاوتنا porte-gâteau trois étages في الشكل الدائري 310,000. الكمية راهي ما كانش، كانت 9 حبات فقط، هم لحقوا déjà الاولاد. زيد عندنا البلاطو خاوتي ال ovale في الحجم الصغير 160,000، في الحجم الكبير 190. الدائري ثاني كيف كيف في الحجم الصغير، ماشي حجم صغير كي نقول لكم حجم صغير راهو حجم متوسط خاوتي، كيما نقولوها راهو كيما نقولوها يهز الله يبارك. ها بسم الله ما شاء الله 160، الكبير تاعو 190,000، 190 160 190 160. هذه 300، 310,000، هذه 250، وهذه 22. خاوتنا بارك الله فيكم. شوفوا لي الدرس est-ce que واضح مش واضح، مفهوم مش مفهوم، الدرس مفهوم ولا نعاودوا خاوتنا؟ بارك الله فيكم. يلا يلا ربع ساعة خاوتنا ما عندكم وين تروحوا لنا، هم لحقوا الاولاد بسم الله ما شاء الله. ها صبر دقيقة نفتحوا عليهم برك. نزيدوكم قبل ما نكوبيو ال live هذا منا. راني جاي يا وليديا. الغرفيه وفنجان خاوتنا تاع 6 غرفيه و6 فنجان تاع 80,000 راهي متوفره. غرفيه وفنجان، سامحونا خاوتي، دوك ندير لكم شوية ضجيج parce que ولا راهم جاو. يطلع الكراج برك. مفهوم الدرس؟ مفهوم، الله يبارك. اسلام سيفو هاك وليتو في ربعه. الله يبارك. ضيف خاوتنا 580 قليله. زيدوا زيدوا كثروا لنا. حبس حبس يا حمودي، ما تقوليش باك مهيبله بركم. قول له اسمع، ما تقولوش يا برك. رقد الرحى، ها رقد الرحى تاعك ندير live. رقد رقد خاوتنا. الغرفيه تاع الغرفيه وفنجان تاع 80,000 خاوتي راهي متوفرة بقوة غدا ان شاء الله. ال bonbonnière تاع 65 الثانية راه متوفرة بسم الله ما شاء الله. ال panineuse الثانية راهي عبده توفرت خاوتي 305,000 كي العاده. ال quantité راهي كاينه خاوتنا. غدا ان شاء الله خاوتنا رانا نقول لكم المحل راهو بقات لنا غدوه والحد ان شاء الله فقط. رانا من 1 رمضان رانا قافلين حتى وليد روح خرج لي كراطه باك بيطيشهم برا عيش حتى 11 رمضان، يعني ال10 ايام الاولى تاع رمضان خاوتي رانا مسكرين، رانا قافلين خاوتي. البرمة تاع 100,000 تاع 3 ادمي خاوتنا تاع القصبة راهي عاد توفرت، فرغناها بالخميس هي وتاع 3 اطرات راهم متوفرين في زوج خاوتنا. حمودي هذا ديرو غدوه 60,000 هذا، هي هذا نحيلو ال ticket هذا غدوه ان شاء الله ديرو 60,000 plafond هذا خاوتي. هذا تاع 70,000 plafond هذا غدوه راه 60,000 فقط. هي كاينه بقات شي قيله 10 حبات ولا. زيد واش فرغنا ثاني حمودي بالخميس؟ هذا خاوتي 36,000 تاع المكسرات هذا خاوتنا 36 راهي متوفرة la quantité. حمودي روح شوف دقيقة برك. هذا برك تاع التاي الثاني غدوه دير له ال solde هذا خاوتي. كاس تاع التاي هذا 6 ب 25,000، 6 قطع ب 25,000 كاس تاع التاي. او كاين فرا كاين كيما نقولوها اللي يجي في البطل. المهم هذا واش بقى خاوتي هكذا. الرحايه تاع اللحم ثاني خاوتنا رانا عاودنا فرغنا لكم هنا السعر تاعها 200,000. هيا حمودي ليها ليها نفرغوا السلعة نزيدوا live. خويا حمودي روح نروحوا. حمودي هذا ثاني غدوه دير له الديدي 25,000. او خويا فيصل زلايقه روح سلم على خويا روح. خاوتنا ما عندكم تروحوا له العزيز الغالي، تحياتنا خويا لاباس. خاوتي هذا بقات لنا واحد 300 حبه ولا غدا ان شاء الله راهو 25,000 فقط. 25,000 اللي حاب ي profiter l'occasion مرحبا بكم. غدا ان شاء الله 25,000 هكذا. خاوتي استناونا même pas قاعدين يفرغوا في السلعة même pas 10 دقائق خاوتي نعاودو نديرو لكم live واحد اخر. service تاع طابله خاوتي ما تندموش عليه اطلاقا، السومه تاعو باطل بلاش. دوكا قاعدين يفرغوا فيه خاوتي. مرحبا بكم خاوتنا. البضاعة راهي مازالت كاينه خاوتي، راهو كاين خير الله يبارك بسم الله ما شاء الله. الملتقى غدا ان شاء الله. غدوه 8، غدوه 8 نصبح لهم لنا بربي ان شاء الله. غدوه نفرزهم على 8 تاع الصباح. سيناتور الحمام يا هو غدوه الطيور كل تجيب ربي ان شاء الله، ماشي غير الحمام. غدوه البلارج. تهلا في les clients برك. توحشتك يا زلايقه. البارح تلاقيت سعيد قلت له فيصل هنا قال لي ما كاينش منها. لا ما تلاقيتوش سعيد هذا قول له هو وراه المقله وراي. واش سمعك عاد؟ واش سمعك واش بتهضر هذا؟ احكي لي على 16 16 قال لي ها هو قال لي اسمع دوك نقول لك.